اشطوس. انت عندك ياتو معلومة دار توصليها وغلبتك؟ لو غلبتك ادينا، لا نحن بنوصلها لك. ركب سماعتك يا man، كويس؟ الشغل ده فيه جلنطيات جد، عشان ما تقول ما وريناك. ركب سماعتك، let's go يا man. بروفة ستار في الميديا، ما في هزار في البنية، مقدار طارق لأي زول. كده ده كلكم كده. هسي قبل ما نبدا دايرينك تظهر لنا الظهور كده دسيس. تفتكر ده بيجيبوا لك ناس يقدموا لهم؟ تبا لكم. يا زولة، لا لا، ظهور دسيس ما في كلام. بنطلون عامل كده زي شارلستون من سنة 70، والنظارة بس لا حول ولا قوة. كدي وريني مشكلتك شنو؟ انت عامله لنا الزحمة الايامات دي في الميديا. انا زولة في دبي قاعدة ملك ملك ملك، مملكة، ما زيي وزي اي زول. Father's Day. يا زولة، اشتريت لك شقة ملك عديل في دبي؟ لا، السيسي ماله؟ السيسي ده طردك من مصر ولا شنو؟ ما براكي قلت ناس السيسي اكرمونا ما قصروا، طبعوا لنا، والسيسي طردوك ولا شنو؟ جيتي دبي؟ لا لا لا، ده كلام دي السيس، لكن يا السيس والله بالغت يا أخي. ما كنا مالك يا السيس؟ الحاصل شنو؟ برضو هنا مجبصه ومشروط بورق ونهود طالعات، ونحن حنصلح البلد. ولا لقيت الشغل ضارب؟ نعسف نعسف. خلاص يا أستاذة، ما مشكلة. كدي ورينا هسي أها حياتك في دبي كيف، وإن شاء الله الرندوق حقك في دبي يكون رندوق دسيس، يعني عربي فل كده، ما تفضي هنا مع الجماعة. كدي ودينا نبذة. حسدي رجال برضو فنانين، فنانين فنانين. ابو الزفت ذاته يا اخي. لا لا، ما في كلام، ما في كلام. هتاخدي جائزة نوبل في اللغة والله، ما شاء الله. يعني من هنا سنوجه رسالة لكل الشعب، أنا ما سوداني يا أخوانا، نوجه رسالة للشعب السوداني. أخوانا، أمسكوا المتفلتين منكم. يعني سلة النفايات حقتكم دي مفترض ما تكشفوها في أي محل يعني. والله صحيح. ده كلام فارغ ده يا أخي. قلت اشيل فيك اجر. أول مرة أشوف لي فنان يقول أنا داير أدي حسنة لزول. بالمناسبة ما بتمشي، يعني ما هو الفنان ده أصلا مزمار الشيطان. الكلام ده ما قلته أنا، قالوا رب العباد، قال لك ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله. ديل الناس منو؟ ديل الفنانين مزامير الشياطين، ما بدو حسنة لزول. يعني في زول شايل له نقارة بتاعت شيطان وبقول أنا دار نعمل، دار نعبد لزول، ولا دار ندي حسنة لزول، أو دار نعبد لرب العباد. والله الكلام ده بعيد، لكن ما مشكلة، نقبلها منك. عبارة عن كلام قلتيه بخشمك، لكن ما في حسنة زي دي يا أستاذة. وبعدين حسنة في مزمار الشيطان؟ هات الكهرباء دي. ما في كلام زي ده. شوف لك موضوع تاني يعني، وما أظن ذاته حسنتك تمشي. وبعدين ما كان ما شاء الله في حجاب وما شاء الله مديح، حسي الكلام ده فات وين؟ تبا لك ولامثالك ايها الثلغه، تبا لهؤلاء واولئك. تفتكر دي امه تمشي لقدام؟